السلام عليكم، مرحبا بكم مع حلويات ام دنيا زاد. اليوم جيتكم ب dessert ان شاء الله يعجبكم، dessert تاع الشوكولا، ان شاء الله تجربوه. نقول لكم خذوا الطريقة برك وينجح. المقادير تاعو بسيطه، يعني ماشي ما يتكلفش. نقول لكم خذوا الطريقة برك وتنجح لكم. نبداو المقادير على بركة الله. عندي زوج كيسان حليب، عندي الكاس الاول وهذا الثاني هكذا. عندي سكر، عندي زوج، هذه الثانية المغرفه الثانية، ونزيدو مايزينا زوج مغارف ثاني، ونزيدو كاكاو زوج مغارف حتى لثلاثة. نزيدو زوج مغارف مايزينا هكذا، ونزيدو كاكاو البني اللي عنده لون شباب هكذا. نديرو زوج مغارف كبار هكذا، ونحركو مليح وهكذا نخلطو مليح ونديروها فوق النار حتى تغلي، ومن بعد نحيوها نديروها في les verrines. و les verrines نكون درت فيهم ال madeleine تاع الشيكولا. تحبوا ال madeleine ولا تحبوا كاطو كيما حبيتو، بصح هي تجي بال madeleine تجي روعه. دوك نخلط كامل ونخليها تعقد مليح، ومن بعد نحيها وتشوفوها. شوفوا عندي 50 غرام تاع chocolat noir، نزيد نديرها نخلطها مليح، ومن بعد نديرها في les verrines. شوفوا عندي les verrines هادو درت لهم madeleine noire بالشوكولا هادو. دوك انا ندير الكريمة تاعي لداخل، نعمر les verrines مليح هكذا، ونخلي واحد 3 مغارف تاع الكريمة هذه اللي درتها باه ندير الكريمة من الفوق، نزيد الكريمة الطبقة الثانية هكذا كامل. خليها تبرد مليح ومن بعد باه ندير الطبقة الثانية. شوفوا هكذا نخليهم يبردوا، وخليت قيس زوج مغارف من الكريمة هذه. كي تبرد مليح خليت زوج مغارف من هذه الكريمة وبواطه تاع ال crème dessert، بودره تاع شونتي نديرها معاهم ونخلطها مليح وباه نديرها من الفوقه. هذا ما كانوش عندي في الكريمة. شوفوا كي خليت زوج مغارف تاع الكريمة اللي خليتها اللي درتها في الطبقة الاولى، وما درت بودره شونتي، وزدت درت crème dessert بواطه، وزدت ندير كاس حليب نعبر بهذه البواطه تاع crème dessert. هذا ما كان. شوفوا الكريمة تاعي كي طلعتها كامل، دوك نديرها في la poche à douille ونطلعها في الاخر في les verrines تاعي وتشوفوهم. شوفوا les verrines تاعي بردوا، دوك انا نديرها قلت لكم ندير الكريمة تاعي لداخل. شوفوا هكذا، استناو دقيقة نسقم برك هكذا، ندير شوفوا كيف تجي هكذا. دوك انا كامل نديرهم هكذا. تحبوا باش حبيتوا تزينوهم زينوهم، يعني يجوا باش تزينوهم يجوكم شابين. انا عندي نجمة الارض نزينها بهم هكذا، ندير لها كامل تزيين هكذا، ودوك تشوفوهم في التقديم كيفاه نكمل نزينهم. شوفوا كملت ال dessert تاعي، شوفوا كيفاه زينته. هذو من الفوق درت له شيكولا ونجمة الارض. شوفوا كيفاه يجي روعه. ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله تجربوه. نقول لكم خذوا الطريقة برك وينجح لكم. في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.